كوكو فتيات، كي راكم دايرين؟ نتمنى تكونوا بالف خير وعافيه. دونك صافي لونطون ما درتلكمش فيديو، سمحوا لي بزاف باسكو بزاف فتيات عيطوا لي في الفيسبوك اكسيتيرا قالوا لي ساره ما كاينش طلعي فيديوهات كيما كنتي وكاع مالكي وكاع. دونك ما عندي والو اكسيتيرا، الشغلاني منشغله هاد الايامات شويه. دونك دوك نعاود نولي لا روتين تاعي، نطلع لكم فيديوهات شاك فوندريدي اكسيتيرا. غير عطوني وقت، هذا ما كان. الموضوع تاعنا اليوم هو سي لا ليجين كما شفتوا في لو تيتر. هذا الفيديو بسيط سهل وكاع. دونك ماشي تقولوا مين بغى يجي الصيف وكاع درت لكم هذا الموضوع. نو انا بغيتكم تعرفوا شنو هما لي برودوي اللي نستعملهم، كيفاش ننظف الجسم تاعي اكسيتيرا. باسكو على بالي بلي كاين بزاف ناس ما يتبعوش لا ليجين 100%. دونك انا نعطيكم دي زيدي، نتوما ثاني خلوا لي في لي كومونتير كلكو زيدي تاعكم وكاع هكا باش نكونوا كاع متفاهمين على حاجه. دونك شهيله ليجين هي النظافه، كيفاش ننظفوا الجسم تاعنا، كيفاش نحتانوا به اكسيتيرا. دونك ماشي غير الماء هو اللي ينظف الجسم تاعنا. في الاسواق بزاف دي برودوي وكاع بزاف. دونك تنجموا تختاروا لي برودوي اللي تساعدكم، كاين الغالي كاين الرخيص وكاع، نتوما على حسب الميزانيه تاعكم. غير باش تعرفوا بلي الماء ما ينظفش وحده، ليق يكون ان برودوي باش ينظف لكم الجسم تاعكم غايه. دونك وكاين واحد المناطق اللي بالك نتيا ولا نتيا وكاع سامحه بها بزاف. دونك نراجعوا في هذا لا فيديو كلكو بوين. دونك بوتيتر انا ننسى كاش بوين اكسيتيرا، نخلي لكم في لا بوا دانفورماسيون، وحتى نتوما تشاركوني في هذا الموضوع وتكتبوا لي في لي كومونتير كاع نتوما شديروا. دونك غادي نبدا بالجسم تاعي اليوم، ولا بروشين فيديو ان شاء الله غادي تكون كيفاش نحتاني بنظافه الشعر تاعي. حتى الشعر عنده نظافه خاصه به. دونك اليوم غادي نهضر لكم على نظافه الجسم تاعنا وكيفاش نحتانوا به. كاين واحد المناطق حساسه، مناطق في الجسم تاعنا اللي تحتاج نظافه زايده على كاع الجسم تاعنا زايده. دونك هي المناطق اللي تحت الابط، هي اللي قدنا ننظفوها بزاف. دونك راكم عارفين داك الشعيرات وكاع هما اللي يجيبونا ديك الرائحه وكاع يجيبونا الاوساخ. دونك نزعوا هذاك الزوائد اللي تحت تحت الباط. دونك هذاك اللي يخلينا الجسم تاعنا فيه رائحه وكاع، من الاحسن ان ننظفوا غايه هاد تحت الابطين هكا سيما الابطين. تنجموا ديروا ان رازوار سبيسيال وكاع تاعكم شواله، ما تعاودوش ديروا به كل خطره. نقوا به ديريكتومون لا بوبيل اللي يكون جوتابل، ديريكتومون لا بوبيل، ما تعاودوش ديروا به والو، ما ديروا به لا الكرعين تاعكم لا والو، ديروا به الابطين ديريكتومون لا بوبيل هكا باش ما ديروش لي بكتيري في اماكن اخرى في الجسم تاعنا. لهذا انا ننصح بهاد لي بون، سي تري فاسيل لابليكاسيون تاعهم وكاع. وانا بعدا في الجسم تاعي يتمشوا لي غايه 100%. نحكم شويه زيت، اي زيت يكون ماشي زيت اللي فيه الريحه ولا فيه الكول وكاع. دونك هذا الزيت تاع بيبي، راكم عارفينه، ما نبقاش نقول لو نون تاعه. دونك ندير شويه في يدي كي من هكا، نزيد ندير بيكربونات هكا شويه في يدي، ونحكم هكا هاد الكميه هاد الخليط، ونحك غايه تحت الابطين، نحك نكسفولي غايه الغايه. منا شتاولا ما ديروهاش ابري لي تغازو، ديروها افون قبل ما ترازو ديروا هاد العمليه، باسكو ديجا لو كان ديروها غادي طيبوا وتنحرقوا، من بعد تقولوا ساره هي اللي كتلتنا. دونك اكسفوليو غايه، تنقوا بيان ما فيها اي مشكل، باسكو راني نديرها صافي لونطون دوبوي توجور، بريس دوبوي توجور، وما عندي اوكان بروبليم. نحكموا نص ليمه كيما قلت لكم، ونديروا فيها هكا كميه شويه تاع البيكربونات كيما هكا شويه، فوالا كيما هكا كيما راكم تشوفوا شويه نقصتها كاع شويه هكا تاع بيكربونات، ونحكموا هكا الابط تاعنا ونحكوا بيان تحت الباط باش يبيض وكاع. فوالا ديروا اون كريم اللي ما تكونش تحرقوا كاع كيما ويل دو كوكو كاع. ديروا كيما هكا هاد الزيوت ناتوريل، هذا تاع بيبي وكاع. دونك ما غاديش يحرقكم.
وخلوا شويه بعد المده. من بعد ديروا فوتر ديودورون اللي تبغوه بعد ما تقارعوا شويه. ديروا ديودورون اللي تبغوه. دونك فوالا كل خطره وكيفاش على حسب على حسب الشكاين جديد وكاع. دونك نفوت لي جسم تاعي نستعمل هاد لا فلور كيما راكم تشوفوا جو سي با نايا كيما تسموها هاد لا فلور. وندير هاد لو جيل دوش تاعي بريفيري جيل دي بانيو ماجيك شيك. هاد اخيرا راني ندير هذا. دونك فوالا جو برون شويه مون جيل دوش اي فوالا نبدا نحك منه. ما ننساش نحك غايه بيان ونركز غايه على السره باسكو دي فوا كاين اللي ما ينقيش غايه السره تاعه. دونك نقو بيان السره تاعنا باسكو تما يكون يقعدوا لي باكتيري اكسيتيرا. من بعد نعاود نشلل لا فلور تاعي نعاود جو برون كميه شويه من جيل دوش اي جو تيرمين. اتونسيون ماشي غير الماء وحده ولا ان سافون هكا ان جيل دوش اللي غادي ينقي لنا لا زون انتيم تاعنا. يفو فير اتونسيون لي في باسكو نجمو نديرو دي بروبليم اكسيتيرا. دونك يفو فير اتونسيون. انا جو برون هاد خابون تيموخينيكو نستعمل هذا et spécial pour la zone intime. Donc et je prends l'éponge parce que l'éponge جايه رطبه كما راكم تشوفوا. donc elle fait pas mal. donc je prends شويه mon gel intime et je nettoie bien هذيك la zone. il faut bien nettoyer la zone intime تاعنا اللي فيه. il faut bien nettoyer ماشي غير الماء وحده غادي ينظف لنا هذيك لا زون ولا ان برودوي نورمال ان جيل دوش ولا ان شامبوان اللي غادي ينقي لنا هذيك لا زون. il faut faire attention les filles. il faut faire attention. donc et je prends mon gel intime كما قلت لكم et je nettoie bien. من بعد يبقى لي بين الفخات تاني جو برون الليم تاعي مع شويه تاع بيكربونات وبين الفخات تاني نحك غايه بيان بيان بيان. donc voilà même il y a des déodorants etc pour la zone intime mais انا ما ننصحكمش ديروا لي déodorants pour هذيك la zone. donc pour un gel spécial لهذيك la zone intime ça y est درنا une grande chose. mais les filles اللي تستعمل les bandes etc il faut faire attention parce que كاين يديروا دي بروتيز سليب يقعدوا بها من نهار اللي يخرجوا حتى اللي باش يبدلوها. il faut la changer chaque 1 heure ولا chaque 2 heures. il faut changer votre protège slip. نهضروا على الملابس الداخليه اللي مفضله هي اللي قديروا ملابس تاع القطن اللي تشرب لكم العراق وكاع باش ما تضروش الجسم تاعكم. مي انايا تاني ندير نورمال باسكو نبغي ندير تاني كي من هكا وكاع. انا هاد الملابس الداخليه اللي نلبسهم il faut تاني il faut la changer تاني في النهار 2 fois ولا 3 fois كومون موتشو كيما يقولوا. بصح اذا كنتي خدامه وكاع كنتي على برا وكاع ما عليش تنجمي ديريها كاع النهار. بصح من تجي ديريكتومون il faut bien nettoyer avec un produit تاني سبيسيال تاع لا لينجري باسكو ماشي كاع لي برودوي اللي غادي ينقي لكم لا لينجري تاعكم. كاين دي برودوي سبيسيال انتي باكتيري اكسيتيرا. ما تخلطوش الملابس الداخليه في لا ماشين في لافادورا مع الملابس واحده اخرى مع تاع ولادكم وكاع. جو برون هكا الملابس الداخليه تاعي من ما تكونش تاع قطن وندير غايه التالك. كما تشوفوا التالك نعمر هكا التالك بيان. جو برون مون تالك وندير غايه نرش بيان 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 لو تالك تاعي ونلبس الملابس الداخليه باش يشد لكم او شويه العراق اكسيتيرا. اللي تبغي تروح كاع النهار وكاع تدي معاها لي لانجات من الافضل تدي معاها لي لانجات بور بيبي. ما تديش معاها لي لانجات ميم هذيك انتيم اكسيتيرا دي فوا تلقوا فيها الريحه دي فوا بالكم تحرق اكسيتيرا. انا جو بريفير لي تكون لي لانجات بور بيبي شويه تكون نوتر تكون ما فيهاش ريحه ما فيهاش الكول سون الكول. دونك سي بيان تخلوها في ساكم وكاع باش اون كاو. دونك بور لو جيل دوش كيما قلت لكم انا نستعمل هذا باش تكون الريحه مليحه وتكون طول كاع النهار وكاع. نستعمل اوسي هاد البودي ميلك نستعمل معها هادي ونزيد نستعمل معها هاد البروم هاد الاو دو تواليت ماجيك اوسي باش يبقى الجسم تاعي نظيف
وريحته شابه كما قلت لكم، ماشي غير ان سافون اكسيتيرا نورمال اللي غادي يخلي فيكم الجسم تاعكم نظيف. ولا ثاني الروائح وكاع مليحه. على بالي كان اللي يقول لك بلي الريحه ماشي مليحه ومش عارفه ورمضان راه جاي ما عنديش الريحه وكاع، بصح كي من هكا هذه ماشي ريحه، هذه ريحه النقا، هذا مكان فوالا سا سون بون اكسيتيرا، ماشي وحده فايته ريحتها الصنان من الهيه. اذا درتو ديجا الدوش ديروا معاه لوسيون او دو تواليت تابعه باش تكون ريحه مليحه. دونك عندنا هذا لوت دي فلور اللي راني نديره ديرنييرمون، و راني ندير هذا لو بارفان اللي ما هو بارفان ماشي قوي بزاف، سا سون بون سا سون ليجين اكسيتيرا. دونك ننصحكم باش ديروا ان بارفان اللي ما تبغوش ريحه قويه وكاع. كاين دي بارفان لي سا سون تري بون. دونك يفو بيان نيتوايي رجلين تاعنا ما تدخلوش كاع هذوك الشقوق باسكو تماك وين تدخل لي باكتيري اكسيتيرا، والرجلين تاعكم يزيدو يتحلوا كاع من بعد يوغا دي بروبليم. بدلوا تقاشير تاعكم كل يوم صباح، اذا خرجتوا حشيه ثاني بدلوهم وكاع، اذا كنتي تخدمي وكاع دي معاك تقاشير زياده وكاع باش تبدلي وديري ديودورون سبيسيال للرجلين اليدين حبيباتي. هضرنا على الدوش اكسيتيرا، مي تو لي جور يفو بيان نيتوايي لي مان تاعنا، ماشي تقبضوا ان خابون دي معانو ديرو غير كي من هكا ايا وتغسلو هكا وصاي. يفو بيان نيتوايي فوتر مان لي في. دونك تقبضوا خابون تاعكم هنايا في البالما تاع لا مانو، هنايا في الوسط تاع اليد تحكموا اون بون كونتيتي كي من هكا. ميم وليدكم علموهم هكا تحكوا غايه يديكم ودخلوا بين صباحكم، دخلوا غايه هكا لو سافون بين صباحكم كي من هكا بيان. وننصحكم انا عندي هاد البروس ا دون سبيسيال بور لي مان كيما هكا كيما راكم تشوفوا. حكوا الاظافر تاعكم بين الضفار، حكوا بهذوك لو ميم سافون، حكوا بيان، حكوا غايه سورتو في لا فين تاع لا جورني. pour la bouche les filles il faut aussi bien nettoyer notre bouche، ماشي غير هكا نقبضوا بروس تاع دون اياه. انا نستعمل هذه سينيال، دونك كل وحده وعلى حساب شات تستعمل. ما عادش نقول لكم ان سينيال هي عندي لها بيبليسيتي ولا، انا غير نقول لكم بلي انا نستعمل سينيال بور نيتوايي لي دون تاعي. اي نستعمل هادو اسمهم اركوس دينتاليس بارايخيني انتردنتال. نستعمل هادو كي من هكا وتنقوا بهم هكا بين السنين تاعكم. سي افيكاس مليحه غايه اذا بغيتو تنقوا بيان لي دون تاعكم باسكو هما كلشي، الفم هو كلشي. ثاني مي تنقوا السنين تاعكم ما تنسوش تنقوا لا لونغ باسكو سي تري امبورطون. كاين اللي ينقي سنيه وكاع وينسى لا لونغ، دونك سي تري امبورطون. هنا وين تقعد لي باكتيري اكسيتيرا يفو بيان نيتوايي notre langue. Même بعد il faut bien nettoyer votre brosse à dents parce que هنا وين تبقى les bactéries etc. il faut نغسلوها غايه وماشي غير بالماء. انا نستعمل هذا جو برون كونتيتي صغيره ماشي حتى اللي تدو حاجه كبيره بلي صاي نقيتو فمكم. tu prends هكا اون كونتيتي صغيره وتشلو غايه فمكم، خلو بيان او موان 3 ولا 4 مينوت ولا 5 مينوت. اذا شفتوا روحكم عندكم رائحه كريهه دائما وكاع، دونك يفو كونسلتي فوتر دونتيست بوسيبل عندكم امراض ولا ميم فوتر طبيبه تاعكم ولا ميدسان وكاع، بدات عندكم ليستوما مريضه ولا باسكو ماشي غير هكا الفم كاع النهار خانس. اذا كنتو تغسلوا غايه وكاع عندكم فمكم دائما سا سون مال يفو كونسلتي فوتر ميدسان. من بعد نفوتوا للوجه تاعنا. انا استعمل هاد ليبونج، من بعد كل استعمال ننظفها غايه الغايه ونرجعها في بلاصتها. نستعمل هاد لي دو برودوي، هذا اكسفوليون للوجه، اكسفوليون هذا وي مقشر، هذا للتقشير الوجه بفيتامين او، وهذا غسول للوجه بالفيتامين او اوسي. يرطب غايه الوجه تاعي، ما نبغيش نستعمل انايا اللي نشف لي وجهي، نبغي دي برودوي اللي يرطبوا لي غايه الوجه تاعي. دونك ميم هاد الحبيبات تاوعه، هاد الاكسفوليون الحبيبات تاوعه
رقيقه رقيقه. غنخرجها لكم هلا رقيقه بزاف، ما تهلكش كاع الوجه، سورتو اللي فيها الحب الشباب وكاع ما تهلكش وينظفها غايه. وهذا لو برودوي انا جو كرو بلي سي لو ميور، راني داز ما نستعمله كاع، يرطب لي غايه وجه تاعي. على بالي بلي في الاسواق كاين بزاف، مي هذا انا والفته ديرنييرمون. من بعد نرطب غايه الوجه تاعي نستعمل ويل دو كوكو ولا ندير مع كريم دو جور اكسيتيرا. دونك يفو بيان تعرفوا الوجه تاعكم كي داير وكاع باش تنظفوه غايه. Aussi, il est très important de nettoyer les oreilles. ما تنسوش تنقوا ودنيكم غايه. دونك انا نقي ودنيا بالشامبوان، شويه ان تي شامبوان هكا تاع الشعر، نقي غايه ودنيا بيه، ولا لو جيل دوش اللي غادي نستعمله في الدوش نقي بيه غير واحد شويه، نقي بيه لي زوغاي تاعي. ومن نخرج نشف غايه لي زوغاي تاعي. يفو فيغ اتونسيون لي في، يفو بيان سيشي لي زوغاي باش ما نمرضوش. دونك والكوتون تيج يفو با ابوزي دو كوتون تيج، سينو اون فا فوار بروبليم في الودنين تاعنا. دونك انا هذا الشيء اللي ننصح بيه. ما تستعملوش الماء يكون حامي بزاف تري شود، باسكو ينجم يجينا لو فيرتيج اكسيتيرا. دونك ما دافي نغسلو غايه ودنينا اي ابري يفو سيشي بيان لي زوريي تاعنا. دونك تاني كيما قلت لكم تري امبورطون دو سيشي تاني لو كور تاعنا من ندوشو. Surtout les zones, il faut insister de sécher bien les zones, la zone intime, etc. avec une serviette اللي تكون نقيه وكاع. Après ما نستعملوا la serviette directement. Il faut ندخلوها في la machine pour la nettoyer. ما نستعملوهاش خطره جايه. دونك il faut bien la nettoyer après chaque douche باش ما يكونش عندكم مشاكل في الوجه تاعكم وتظهر عليه حبوب وكاع. ميم المنشفه السربيته تاعكم لا سيرفيت تاع الوجه تاعكم خلوها دائما غير ليكم نتوما وبدلوها كل يوم. Donc voilà les filles, pour une bonne hygiène, il faut bien nettoyer le corps تاعنا, il faut protéger le corps تاعنا, نستعملوا مواد antibactériens للملابس الداخليه وكاع. il faut bien laver الملابس تاعنا. il faut changer chaque fois الملابس تاعنا, surtout الملابس الداخليه نديروا لها الكول اكسيتيرا. طون ان طون il faut bien نغسلوا غايه الملابس الداخليه تاعنا. و il faut sécher لو كور تاعنا غايه باش ما يقعدش humide. هذاك وين تزقع لنا لي بكتيري اكسيتيرا. il faut bien sécher, c'est très important. il faut sécher لو كور تاعنا pour une bonne hygiène. دونك جيسبر ان شاء الله هاد لا فيديو ما قصرتش معاكم وقلت لكم كاع النقاط لي مهمه بزاف. يفو اتر برودونت حبيباتي. نطفوا رواحكم، حنا مؤمنات، حنا مسلمات، ولي نبينوا للمجتمع باللي حنايا نقيين وكاع بحجابنا وكاع نقوا رواحنا بيان. وما تخلوش هذيك الروائح وكاع باش الناس تعرفكم بريحتكم ريحه الصنان راهي جايه. نطفوا رواحكم بزاف. اللي ما تبغيش دير هذوك الروائح اللي باينين وكاع راه كاين كيما قلت لكم هذا او دو تواليت ريحه النظافه. كاين تاني بور لي بيبي اكسيتيرا. استعملوا هاد الصوالح باسكو ماشي غير الماء واحد ينقي. يفو دي سافون، يفو روائح مليحه باش لو كور تاعنا يكون طيب. اي حبيبات يكونوا طيبات. وانا ندير لكم دي بيزو ونتلاقوا ان شاء الله في فيديو واحده اخرى. باي باي، موت عليكم، باي.